برجر. احذروا اليوم شو سوينا على الترويقة. من فترة هالأكلة طلعت ترند وقلت بدي جربها، يلا نسويها سوا. أول شي بدنا 3 بيضات نخلطهم كتير منيح، نزيد عليهم ملعقتين كبار من الزعتر، وبزيد فوقهم ملعقتين زيت. وهلأ بمقلي على جنب زدت زيت وزدت 3 شرحات بندورة، هاي زدتها من عندي. برجع بزيد البيض والزعتر اللي حضرتهم فوقهم. هون ما بملح لأنه الزعتر بيجي مالح. بغطيهم بتركهم شوي يستووا، برجع بزيد الجبنة فوقهم. أي نوع جبنة بدكم تزيدوا زيدوا. هون بدي اطويها وخلصت. هاي هي، حطها بصحن. شوفوا المنظر، شي بشهي جد. طعمي طلعت كتير طيبة، ترند بجنن. صحتين.